جمعي مدام، مرحبا بك. لا خويا غير ما نجمعش، ندير l'entretien واقف انايا، تموتوا على البروتوكولات. جمعت. شي هي التبه اللي جابتك عندنا؟ تبه طبعتك الفلجه خويا. اسمح لي. شاي التبه اللي جابتك مدام؟ من صغري نبغي البيرويات خويا والكراسه، هكا الرشقه تاعي نبغي نجمع في البيرويات. با بكري كان يديني معاه للسوناكو، ونبغي التبكار تاني في دارنا على 5 راني بصح تزعق عليا خويا. علاه نخدمو على الخبزة البابا لا كنت خدني معانا شديري vrai نخلعكم خويا. كيفاه زعما شراكي ديري مدام؟ حس الفكاهة ناقص عندك شوية، رخف روحك شوية خويا يرفدك الماء شوية. sérieux madame الله يحفظك، شنو هما les qualités تاعك؟ زعما الصوالح الملاح فيا حي عليا، شنو نهضر واش نخلي؟ نهضر على الزين اللي طبعته la coupe carrée ولا على العقلية؟ انا نقول لك خويا اللي ما يخدمونيش عندهم والله ما يعرفوا صلاحهم، هما الخاسرين انا خاطيني. ما عجبتكش ماكلتي؟ مرت خوك طيب خير مني ونزيد نقرش بزاف ياك. صاي قلعت وما دخلها ما نلفعها وتلعبيها تبغيها وانا رخيص ياك. صح حمبوك سلفيني اللي كتاعك نروح نقرا بها. لا ما نسلف، ما تسلفينيش ياك. با شوفيا اختك زرطت كاع النهار في الجامعة، وين كنتي؟ زيد شوفيا با نكمل لك. وليدي روح تتحشى كاع ما تجمعش معنا في الطابله. لا راني شبعان. راك تعشق كلتوم بالتجارة ورحت انت وياها شريت لها بيجاما وين داري خلات. بابا شكون هادي اللي كنت راكبه معاك في اللوطو قبيلة؟ شكون هادي؟ لا راني نخدم كلومور الخدمة مالك. صح بابا القنينه اللي شريتها لي الجمعة اللي فاتت نربيها وراها راني غير نحوس عليها ما لقيتهاش. حرام عليكم هادي كاع ماشي خدمة. درتو الحمص في المرقه وتعرفوني ما ناكلهش، مالكم دايرين كيما هكا تحسب مربيني. هذاك شكون؟ روح انا فاهمك. راك تشوفي هذاك ولده الكبير كي تحلب له بلي تزوج على امه راح صند له تعرف وحرق الدار قدات. بصح والله انا نبغيه ما جاي راجل. وهذيك اختها الصغيرة تخرج مع واحد عنده 40 عام بصح مرفح. ما تجيش تعشي انتيا؟ يوك بابا ما نتعشاش، استميروم راني نتفرج. لا لا كليتيها سيدي طايحت لنا تركيا، حاسديني غير نهضر بالتركيه كيسكانتش غيارين. الله صبر فرسن، الله يعطيني الصبر. حسبي الله ونعم الوكيل. علاه باغي يخرجهم من الدار مساكين. روح يا علي الله يجيبها لك. قعدي حاله فمك انتيا، شوفي غدوه تتزوجي شي يدير لك. مرته كي البوبيه دخل عليها ضره. ايه راكم تشوفوا دار جميلة جاية في وسط اسطنبول، تهودوا غير مع ديك الحدوره تخرجوا في البوسفور وين يبيعوا الكحك ولا تاي وكاع عند هذاك اللي داير البنوكه عند البحر. نخيتك يحطوني غير ساعة عنده ندبر فيها كاش تركي ب costume تاعه واجد.